السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. رئيس الحفلة المؤخر، أعضاء لجنة التحكيم وأساتذة الكرام والضيوف ذوي الاحترام وإخواني الأماجد، إني أريد أن أخطب خطبة وجيزة حول الموضوع اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. أيها السادة الكرام، إن الله قد بعث كثيرا من الأنبياء والرسل فترة بعد فترة في أوقات مختلفة وفي بلاد شتى، ولما أراد أن يختم رسالته استفى عبدا من عباده واشتبى لنبوته محمدا النبي الكريم خاتم النبيين، وأرسله إلى الناس كافة بالهدى ودين الحق، وأنزل عليه الفرقان ليكون للعالمين نذيرا وليبين للناس ما نزل إليهم وليحكم بين الناس بما أراه الله ويفصل أحكام الحلال والحرام وأحكام الصلاة والزكاة والصوم والحج وغير ذلك من أمور المعاش والمعاد، وجعله لنا أسوة حسنة وافترض علينا اتباعه وإطاعته لأنه لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وبين سبحانه وتعالى أن المطيع للرسول مطيع لله، كما قال تعالى في سورة النساء: من يطع الرسول فقد أطاع الله. كما روى ابن أبي حاتم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. وقد ثبت من الكتاب والسنة أنه إن أعرض أحد أمره أو خالفه ففيه صفة من الكفر وتصيبه فتنة أو يصيبه عذاب أليم. كما قال تعالى: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال في سورة النور: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة ويصيبهم عذاب أليم. أيها الحاضرون الكرام، إن اختلف المسلمون في شيء وتنازعوا فيه فعليهم أن يردوا أمرهم إلى الله ورسوله. قال تعالى في سورة النساء: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وروى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أيها المستمعون الكرام، فمن تمسك بالكتاب والسنة لن يضل ما تمسك بهما، كما روى مالك في الموطأ عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. فثبت من الآيات والأحاديث أن إطاعة الرسول إطاعة الله، وأن إطاعة الرسول واجب في كل أمر من الدين، سواء يتعلق بالعقائد والعبادات والأخلاق والأحكام أو بالمعاملات والسياسة وغير ذلك من أمور المعاش والمعاد. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.